السلام عليكم متتبعين العزاز، كي دايرين؟ اخباركم؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وانتم في صحة جيدة ان شاء الله بحول الله. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم غادي نشارك معكم الروتين ديال هذا النهار، ونشارك معكم الغديوه ديالنا هكا بسيطة على قد الحال، وكتجي بهذه الطريقة هذه كيجي الطويجن لذيذ بالزيتون وبطاطا. ونشارك معكم بطاطا الحلوة حتى هي، ونشارك معكم هنايا درت بالنسبة ليا انا ما غاديش ناكل بطاطا، درت شوية الشفرجل درتو بالدجاج حتى هو جا رائع وجا لذيذ. وها انتم معايا تسالي الفيديو، ما تنساوش اللي ما اشتركش في القناة يشترك وضغطوا على الجرس توصلوا بالجديد، فضلا ليس امرا. هنايا درت الدجاج شوفي. بالنسبة لنصيب الثومه والبصله، سكينجبير، الخرقوم والبزار وزويته، صافي خليت داكشي حتى تشحر. وهنايا راني درت الدجاج وقسمته هكا على جوج، هذا غادي ندير له بطاطا. اليوم عندي الطياب متنوع، كل واحد وشنو بغا ياكل. بالنسبة للدجاج انا راني قسمته، هذا درته بطاطا صافي. غنرش عليه غير شوية د المعدنوس، وهنايا في هاد الكاسرونه هادي درت شوية ديال الدجاج هزيته من هنايا بمرقته كلشي، وغادي ندير له الشفرجل. بالنسبة ليا انا ما غاديش ناكل بطاطا، غادي ندير الدجاج بالسفرجل كيجي زوين. هادي خصني نقسمها. صافي غادي نقص عليها النار ونخليها. وهنايا درت بطاطا حلوة، السيبوره بقاتش كتبغي ترسى. كما تشوفوا ديك الروينه اللي عندي د الماعن، شوفوا واش تما. هنايا عندي الخبز في الفران. بالنسبة للبطاطا الحلوة درت غير الماء، ندير شوية ديال الفلفله حمراء تحميره، شوية ديال الكمون، كتجي رائعة وكتجي غزاله. وغادي ندير الثومه، ندير الثومه غبرة ولكن كنفضل هذه كتعطيها نكهة احسن، كتجي فيها ديك الثومه مجهده كتجي زوينة مع كتجي مشرمله. صافي هنايا غادي نحركها باش تخلط لي ديك العطريه. انا راه عندي الخبز في الفران. غادي ندير رشيشه ديال الملح، هذه كتخرج لي الملحة بزاف، كندير في يدي باش ما كتجينيش ماكله فيها الملحة زايدة. عنده هذا واسعين كتخرج لي الملحة بزاف. صافي هنا غادي نزيد زويته، دابا فاش غادي نضيف الزيت ما غاديش نحركها باش ما تجينيش جارية، باش ما تجيش صافي. دابا منين درت لها العطريه ديالها التسبيله ديالها، غنجيب شوية ديال المعدنوس، غادي نديرو حتى هنايا. بالنسبة لهاد الطاجين هذا غادي نزيد فيه الزيتون حتى تقرب البطاطا طيب، عاد غادي نزيد الزيتون. وهنايا غادي نزيد الزيتون. طاجين الزيتون يا سلام. هذا الزيتون انا عندي ديال الدار. صافي وهادي كنحركها غير هكا باش تبقى لي هكا صاينه. وهنايا الدجاجة بالسفرجل كيطيب. غادي نزيد الزيتون. طاجين الزيتون يا سلام. هذا الزيتون انا عندي ديال الدار. صافي وهادي كنحركها غير هكا باش تبقى لي هكا صاينه. وهنايا الدجاجة هو بالسفرج الكيفات. وهنايا راني طيبت الخبز تبارك الله، درتهم كبارين، درت 3. كان هذا هو غدانا. هنا عندها الدجاج، عندي الدجاج بالزيتون وبطاطا، بطاطا عادية. هنا عندي بطاطا الحلوة مشرمله، واحد الرمانه. وهنا عندي الدجاج بالسفرجل. انا ما غاديش ناكل هذا حلو، البطاطا هذه ما غاديش ناكلها هذا النهار، ناكل غير شوية من هذه. هذه واخا حلوة كتهضم لان ما فيهاش النشويات، فيها الالياف، وهذه فيها النشويات. هذه راها مضرة، هذه مضرة على هذه بالنسبة لمالين السكر. صافي هنا شوية السفرجل هكا مع الدجاج. هذا هو غدانا، اللهم داومها نعمه وحفظها من الزوال يا ربي. خليتكم على خير حتى الفيديو الجاي ان شاء الله بحول الله.